سفينة الخير تجمعنا، هيا يا أخي اركب معنا، سفينة الخير تجمع. فانيتاتي زهير توغان قبالياني ريكوش وشاد مشانا توغنلاحظ انه فانيتاتي يوذال تيمغارين من مساكينه كتوارد وسان ثم تهراش ثم زيسن توغشتنو التويري مال عقل مخاس ليكوشان من ثم يتشتاب ان شاء الله ناوي يزدين تليكوش لان ما يمي امشينا صعيب باش يلقنو الناس شان حوايج زهر خندا غريب جدا والله. الحاجة كي دايرة مسكينة عافية انا ورني كان السنايا اجي معنا كي دايرة لاباس عليك؟ والدين وباك عقلتي عليا؟ عقلتي عليا؟ ايوا تغنى جيت نتعقر يتشوت لنا الدين جوت لنا الثنايا ما عجبك هي كدير لك وشي؟ كتستعمليها فين كتشريها انت؟ ماني كنت جابات كنشري في الحوم قالت لك واش كتسمعيني ياك؟ عارف بك بان ما كتشوفينيش لا ولا طرح ما كتشوفينيش والو ولكن كتشوفيني بقلبك وهادو يدي بدي وهادو ودات بدك ودات النايح تغيما غير كاس غير ربي نعم انت الطاوين غزال مسكين اللي باش زعما تغي علاش درتيها هنايا؟ علاش درتيها بالضبط هنايا؟ شويه د الرواح واه مسكين غريب والله لا غريب ماني كنت جابات كتهلا فيها ياك هذا راه ليكوش جمع من الخارج هذا واش لاباس عليكم واش كتقول لك دابا قالت واش لاباس عليكم لاباس الحمد لله بارك الله اللهم فيك عليك الحمد كوني غير انت يا لاباس اما حنا الحمد لله ما زيرت نكون لاباس كنتمناو لاباس كنتمناو ان شاء الله الله يرحم والديك مادام الله يرحم هذا العلم ما كتشوفيه فيه الدنيا كنتمناو ليوم القيامه تشوفي فيها الله سبحانه وتعالى. المهم ربنا يعاون يا ربي يا ربي يا ربي واش عقلتي صوتي انا اللي كنت جاي عندك ما يستعقل الصوت ولكن تعقري مسكينه تعقري مسكينه تغوسي بلاصه ديجا فانيتاتي تصيد ربي خاص فرج الله عنها. عقر خفيف واخا التويريه تعقريه واخا ما كتشوفش ولكن عقلتني على حسب الصوت وعلى حسب الكتاب شفاء الله تعالى يا ربي امين. رحله اطلس تعمر نعم كنا جيت بر الجنة يا ربي بداونا ما بريد غير الجنة اللهم ارزقنا الاخلاص. احبابي الكرام ثاني تتيجي انتبرات لان عمل خيري عمل المجتمع المدني طبعا نتاج العمل مشترك طبعا عمل تطوعي مشترك بمعنى وتجيبوا عمل فردي دي باش يقيم بيني وبين الله ولكن ما من زدفر كاميرا حنجه مره شاشكينه ماني سنتك ماني سنتفض يوذا نصفرح يوذا نصفرح مهم اي حاجه ما يمي جات غيما الشعله نتمنى سيدي ربي غير قدوه ونتمنى الله سبحانه وتعالى نتشجع الزيسي وذان ثم اما الاخلاص كما حاله القلب الاخلاص وذين بو واش غينين الاخلاص اقديشان تمشات بدون القلب لان انت مستقر ماني ذي قور وتيسنن يسند الله وحده. لذلك أسأل الله سبحانه وتعالى أن يفرج عن كل مهموم يا رب العالمين. تفرج من كل الجن يتقرخا يتحب المساكين يتحب وينات يا رب رزقنا الإيجابيات ورزق ترزقبو السلبيات إن شاء الله. الله وفقنا إلى الخيرات زكينا واجعلنا يا الله ممن يدخل سرورا سفينة الخير تجري
يجمعنا